دير الغصون بلدة فلسطينية شمال محافظة طول كرم في الضفة الغربية. يبلغ عدد سكانها حوالي 9936 نسمة حسب التعداد العام للسكان عام 2017. وقعت تحت الاحتلال الإسرائيلي في حرب 1967. التسمية اختلفت الآراء وتعددت حول تسمية دير الغصون بهذا الاسم، وهي: الرأي الأول يقول أن التسمية جرت من دير للمسيحيين كان في عهد الرومان في موقع البلدة، وكان اسم ابن ملك الرومان غصون ليصبح الاسم دير غصونين. ورأي الثاني يقول إن أحد القساوسة قد أسمى ابنته غصون، لأن الدير الذي كان يسكنه ممتلئ بغصون الزيتون الكثيفة ليصبح الاسم دير الغصون. وما الرأي الأخير فيقول أنه نتيجة لكثرة الغصون في أشجار الزيتون واللوز التي تملأ جبال البلدة سميت البلدة بالغصون. ومع كلمة الدير من الديرة أي الضيعة أصبح اسمها دير الغصون. الجغرافية بلدة دير الغصون في الجزء الشمالي الغربي من الضفة الغربية إلى الشمال الشرقي من مدينة طول كرم بمسافة لا تزيد عن 8 كم بجانب الخط الأخضر. يحيط بها من الشرق بلدتي بلعا ولار، ومن الشمال بلدتي علار وعتيل، ومن الغرب بلدة الجاروشية. أما من الجنوب فيحددها بلدة بلعا والمسقوفة. مساحات ومناطق البلدة بلغت مساحات البلدة قرابة 32,000 دونما، تم مصادرة نصفها عام النكبة، وهي مناطق إبثان، بير السكة، يميه، المرجة، خلة المشلح، دير عشاير، المنشية، رأس أبو حسان. وكان يطلق عليها اسم خرب دير الغصون، لكنها تسمى حاليا زيمر. أما ما تبقى من أراضي البلدة فتعرف باسم البلدة القديمة خريبة رحال، وادي الشام، خريبة السكري، خريبة واسيلة. التاريخ حثر في البلدة على قطع أثرية فخارية تعود إلى العصور الوسطى وعصور البيزنطيين والمسلمين. ذكر في عام 1265 أن السلطان بيبرس منح البلدة إلى الأمير بدر الدين محمد نجل الأمير حسام الدين بركة خان بعد هزيمة الصليبيين. العهد العثماني تبعت دير الغصون إلى الإمبراطورية العثمانية في عام 1517 مع كل فلسطينين، وكانت تتبع ولاية شرق بيروت في الشام. في عام 1596 ظهر لأول مرة اسم دير الغصون في سجلات الضرائب العثمانية، حيث دفعوا معدل ثابت للضريبة بنسبة 333 على المنتجات الزراعية المختلفة مثل القمح والشعير والمحاصيل الصيفية وزيتون والماعز وخلايا النحل.
يعتقد أن بيرجاكواتين أشار إلى البلدة في الخرائط التي شملها استطلاعه خلال غزو نابليونين في عام 1799. أشار إليها باسم الديري. خلال ثورة الفلاحين عام 1834 في فلسطين، طارد جيش والي مصر إبراهيم باشا بعض الثوار الذين فروا من قرية زيتان إلى دير الغصون وقتل 300 شخص. في عام 1863 مر عالم الآثار الفرنسي فيكتور جورين ووصف دير الغصون بأنها قرية كبيرة تقع جنوب عتيل. عام 1882 أجرى صندوق استكشاف فلسطين الغربية مسحا للبلدة ووصفها بأنها قرية ذات حجم معتدل على تلة ويوجد بئر غربها. أوائل القرن العشرين أنشأ سكان دير الغصون قرى زراعية تعرف باسم الخريب، تستخدم بشكل رئيسي خلال مواسم الحرث والحصاد على أطراف البلدة، ولاحقا أصبحت قرى مستقلة. الانتداب البريطاني في عام 1917 سقطت دير الغصون بيد الجيش البريطاني، ودخلت البلدة مع باقي فلسطين مظلة الانتداب البريطاني على فلسطين عام 1920، وأصبحت تتبع خطط الكرمون حتى وقوع النكبة. أجرت سلطة الانتداب البريطاني تعدادا عاما للسكان عام 1922، وقد بلغ عدد السكان حوالي 1410 نسمة جميعهم مسلمين، ثم تزايد العدد حتى وصل إلى 1060 نسمة جميعهم مسلمين في تعداد عام 1931. أما في تعداد عام 1945 فبلغ عدد سكان دير الغصون مع القرى التي سميت لاحقا زيمر حوالي 2860 نسمة وجميعهم مسلمون. الحكم الأردني في أوائل خمسينيات القرن العشرين أتبعت دير الغصون للحكم الأردني بين حرب 1948 و 1967، وكان عدد سكانها آنذاك حوالي 3376 نسمة عام 1961. أنكست وقعت دير الغصون في يد الاحتلال بعد حرب أنكست. أسكان دخلت فلسطين وفود كبيرة عبر العصور من تجار وغيرهم، وذلك لموقعها الهام كنقطة وصل بين القارات ومركز للحضارات والأديان. يبلغ عدد سكان دير الغصون حاليا حوالي 9936 نسمة جميعهم من المسلمين، وذلك حسب التعداد العام للسكان 2017 الذي أجراه الجهاز المركزي للإحصاء الفلسطيني. التطور العددي لسكان بلدة دير الغصون لسنة 1912 تعداد 2007 تقدير 20,122,017 عدد السكان.
علام بارزوند. سلام فياض. رئيس وزير سابق. عبد الستار قاسم. كاديمي وسياسي فلسطيني. خيري منصور. كاتب وشاعر فلسطيني. أمجد غانم. أمين عام مجلس وزراء حكومة محمد الشتية. عبد الرحمن زيداني. وزير الأشغال العامة والإسكان في حكومة إسماعيل هنية الأولى. مؤسسات البلدة بلدية دير الغصون دير البلدة مجلس بلدي ينتخب أعضائه كل 4 سنوات. التعليم والثقافة تخدم بلدة عنبة عدد من المدارس الحكومية ورياض الأطفال. الصحة في البلدة عيادة صحية حكومية وأخرى خاصات وصيدليات. الاقتصاد كانت دير الغصون أكثر ازدهارا من مدن فلسطينية أخرى، ولكن مصادرة الاحتلال الراغي وتعطل النقل إلى الداخل الفلسطيني بسبب بناء جدار والفصل العنصري أضعف ذلك الاقتصاد في البلدة بشكل كبير. فقد كانت البلدة في منتصف القرن 19 تعرف بإنتاجها للقطن على سبيل المثال. الزراعة القطاع الاقتصادي الرئيسي في البلدة. تنتج البلدة محاصيل الزيتون والتين واللوز والحامضيات والقمح وبعض الخضروات. لكن التوسع العمراني للبلدة والتوسع في البنية التحتية وفتح الشوارع قلص المساحات المزروعة من الأراضي الزراعية. التجارة والصناعة تميزت دير الغصون بصناعة الملابس والزي، إذ تنتشر الكثير من المشاغل في البلدة إضافة إلى ورش صناعية في الحديد والألمنيوم، وفيها سوق تجارة ليس بكبير. لكن المجالان الصناعي والتجاري بالبلدة بشكل عام تأثر سلبا بعد انتفاضة الأقصى بسبب الحواجز وبناء الجدار والفصيل. المراجع صفحات دير الغصون فيه اطلع عليه بتاريخ 8 يونيو 2020. التعداد العام للسكان 2017. الجهاز المركزي للإحصاء الفلسطيني نسخة محفوظة 28 أغسطس 2018 على موقع ويباكين ماشين. بلدية دير الغصون نسخة محفوظة 26 أغسطس 2018 على موقع ويباكين ماشين. كتاب بلادنا فلسطين. صفحات بلدة دير الغصون في موقع فلسطين في الذاكرة نسخة محفوظة 26 أغسطس 2018 على موقع ويباكين ماشين. 2016. 442,443 نسخة محفوظة 26 يناير 2020 على موقع ويباكين ماشين. 1971.
81 249 المسالك والمالك المقريزي 1977 1960 107 نسخة محفورة 05 سبتمبر 2018 على موقع ويبا كاين ماشين